السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، طلبة وطالبات الشهادة الإعدادية. أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة. معاكم مستر تالته من قناة إيزي إنجليزي. النهاردة إن شاء الله هنبدأ مع Unit 16 Part 2. إن شاء الله هنبدأ مع Lessons 1 و 2 إن شاء الله. النهاردة نبدأ الأول طبعا بعنوان الوحدة اللي عندنا Animal Stories، اللي هي قصص الحيوانات. وهنبدأ مع أول جزئية طبعا في الريدنج إن شاء الله على طول بشكل مباشر. نمبر 1 اللي هي الستوري الأولى اللي عندنا The Ant and the Grasshopper. طبعا احنا هنلاحظ إن Ant و Grasshopper مستخدمين بكابيتال ليترز عشان هم برضه في نفس الوقت ليهم معنى كناونز، وليهم كمان استخدام آخر هنا اللي هو مستخدمهم كأسماء كمان للشخصيات. It was summer and ant. بص تلاقي ant هنا مثلا مستخدمة بكابيتال لتر لأن هي ليها معنى، وفي نفس الوقت طبعا مستخدمة كاسم الشخصية. ant طبعا اللي هي النملة. إنه فصل الصيف، و ant was collecting food، كان بيجمع طعام for the winter، من أجل الشتاء. grasshopper ودي ليها معنى وفي نفس الوقت هي اسم الشخصية، اللي هي طبعا الجراد أو الجندب لو احنا هنقولها باللغة العربية الفصحى. looked very content، كان يبدو قانعا أو راضي تماما عن اللي هو بيعمله as he sat in the sun، كما هو جالس في الشمس. grasshopper hadn't done any work all week، ما عملش أي شغل خالص grasshopper في هذا الأسبوع. don't be foolish، ما تبقاش أحمق said ant، اللي قال كده الشخصية اللي عندنا اللي اسمها ant، النملة يعني، بتقول له you know that it's hard to find food in winter، إنه من الصعب، أنت عارف إنه من الصعب أن تجد طعام في فصل الشتاء. what could you do if you didn't have any food، هتعمل إيه لو أنت ما عندكش أي طعام. it's still summer، مازال فصل الصيف موجود said grasshopper، ده كان رد grasshopper على ant. I refuse to think about winter yet، أنا رافض تماما إن أنا أفكر في فصل الشتاء حتى الآن. when the winter came، فصل الشتاء بقى أتى، ant had found enough food to eat until spring، ant وجد طعام كافي جدا لكي يأكلوا طبعا until spring، حتى فصل الربيع. grasshopper remembered ants wise words، grasshopper طبعا تذكر كلمات ant الحكيمة. but he was very hungry، لكنه كان جعان جدا. تمام. طبعا القصة مختصرة جدا، هي المفروض انها اطول من كده بشوية كقصة يعني أساسية. رقم 2 طبعا عندنا number 2 the goose and the golden eggs، الوزة والبيض الذهبي. one day a farmer found that his goose had laid a yellow egg، في يوم من الأيام فلاح أو مزارع يعني زي ما احنا بنقول found that his goose، وجد الأوزة بتاعته الوزة يعني باضت بيضة لونها أصفر. when he picked it up، لما التقطها it was as heavy as metal and he thought it was bad، لما شالها لقاها أو لما التقطها لقاها ثقيلة مثل المعدن، واعتقد إنها حاجة سيئة أو يعني شيء سيء أو غير صالحة يعني. he decided to take it home، قرر ياخدها البيت and he soon found out، وبعد فترة قليلة جدا أو قصيرة جدا اكتشف إنها that the egg، إن البيضة was made of gold، مصنوعة من الذهب. every morning، كل صباح the same thing happened، كل يوم الصبح نفس الشيء، صباح زي الفل يعني. the farmer soon became very rich، أصبح المزارع غني جدا. he sold all the golden eggs at the market، هو باع كل البيض الذهبي في السوق. however، وعلى الرغم من ذلك the farmer soon became greedy، على الرغم انه باع كل البيض الذهبي ده وكسب فلوس كتيرة جدا وبقى غني، ولكن هو كمزارع أصبح طماع. تمام. he thought that there must be a lot of golden eggs inside the goose، اعتقد ان في بيض ذهبي كثير جدا داخل الوزة دي. so he killed it، قتلها. when he had killed the goose، لما قتل الأوزة he found that there were no eggs inside it، وجد ان مفيش اي بيض داخلها. طبعا هي كانت بتنتجهولك
لكن انت دلوقتي موتها فوجد ان في الداخل مفيش اي شيء. تمام. نشوف كده ال important language notes on reading اللي عندنا طبعا على الريدنج، جزئية الريدنج اللي احنا خدناها. انا ممكن استخدم it is او it was plus adjective plus to plus infinitive زائد فعل في المصدر. it's hard ادي الصفة اهي، ادي it is وادي hard، طبعا هي هنا بتنطق it's لانها بالcontraction apostrophe s. it's hard to find food ادي hard الصفة اللي احنا بنقول عليها، وادي to plus الانفينيتيف، وباقي الجملة بقى بيكمل زي ما انت عايز. يعني it's hard to find food in winter انه من الصعب ان تجد طعام في فصل الشتاء. become plus adjective يصبح واحط بعدها الصفة، يعني زي ما احنا اخدناها مثلا في المثال اللي في القصة ان the farmer became greedy. المثال اللي عندي ان الفلاح او المزارع اصبح طماع. طبعا هي become مضارع، الماضي منها became، والتصريف الثالث خلي بالنا become برضه. تمام. الشيء اللي انا بتكلم عنه plus is او was plus made of زائد المادة، وده من مادة لم يتغير شكلها او ما بيتغيرش محتواها، يعني ما خلطتهاش بحاجة وان انا صعب ان انا اخرج اللي انا خلطته او ان انا استخلص المواد من بعضها. تمام. the door is made of wood. طبعا ما ننساش ان دي of مش of، تاني بنكرر لان هي بتتنطق v sound. هتلاقي دلوقتي حلقة هتظهر عندك فوق على اليمين كده لو انت حابب تشوفها، انا بتكلم فيها عن الجزئية دي. تمام. يعني عايز اقول برضو ان الحلقات مش بس حلقات تالتة اعدادي، في حلقات انا مصورها من قبل كده يا جماعة، يا ريت كده يعني يا ريت تاخد راوند كده وتشوف برضو هتستفيد ان شاء الله. طيب always plus infinitive، always زائد الفعل في المصدر، ودي تستخدم في بداية الجملة لجعل الأمر والتعليمات قوية. يعني always prepare for the future، دائما استعد للمستقبل أو عد للمستقبل، يعني خد استعداداتك للمستقبل. طيب بيقول لي برضو لاحظ ان الكلمة اللي بيكون جمعها غير منتظم زي كلمة وزة اللي احنا أخدناها جوس، الجمع بتاعها جيس، مش بحط لها اس ولا حاجة، لا ده هي مختلفة تماما. وعلى فكرة احنا دايما بنستشهد بجوز دي وفوت وتوث في الجمع الغير منتظم، نقول لك ان دايما الثلاث كلمات دول فيهم دبل او في النص يتحولوا لدبل اي. برضه هي مش قاعدة ولكن احنا تجميعة، يعني هتلاقي جوس وهتلاقي توث اللي هي سنة وهتلاقي فوت اللي هي قدم، يبقى جوس جمعها جيس، توث جمعها تيث، وفوت جمعها فيت، قدم أقدام. المهم أنا لما أحب أجمع كلمة أوزة جمعها مختلف مش بالإس ولا حاجة. two geese are swimming in the pond، أوزتين بيسبحوا في البركة. بيقول لي خلي بالك لما يكون في تساوي في الصفات، يعني أنا عايز أكون أقارن ما بين اتنين ولكن الاتنين متساويين في الصفة، فأنا بستخدم as adjective as صفة as. يعني مثلا the egg was as heavy as metal، البيضة كانت ثقيلة مثل المعدن. فهنا في تساوي ما بين وزن البيضة وما بين وزن المعدن، فبيقول لي the egg was as heavy as metal، البيضة كانت ثقيلة مثل المعدن. تمام. دي بنستخدمها في التساوي زي ما اتفقنا. طيب ننتقل للجزئية اللي بعد كده، الكلمات بقى بشكل عام. grasshopper الجندب أو الجراد النطاط زي ما احنا قلنا. content قانع أو راضي وهنا adjective. enough كافي وهي برضو صفة. wise حكيم وهي برضو صفة. goose noun وده اسم وقلنا إنها وزة. gold ذهب. golden ذهبي. greedy طماع. moral درس مستفاد أو المغزى من القصة، ودايما لما بتكون حاجة moral يعني بتكون درس أخلاقي يعني في الغالب. foolish أحمق أو سخيف. نستكمل مع بعض باقي قائمة الكلمات. Greek يوناني أو اللغة اليونانية. prepare يجهز أو يعد. relax يسترخي. collect يجمع. refuse يرفض. spring فصل الربيع، ونلاحظ إن فصل الربيع مش هتلاقي أول حرف capital، يعني مش زي أيام الأسبوع أو شهور السنة، ده اختلاف شوية في حاجة لازم برضو تخلي بالك منها عشان البانكتويشن بتاعك اللي هي علامات الترقيم، إن أنا إمتى أحط حرف capital وإمتى أحط حرف small وأنا بجاوب. يبقى في فصول السنة الأربعة أنا بكتبهم small letters عادي، مش شرط إن هم يبدأوا capital letters. metal معدن
أو شيء معدني لو هي استخدمت كصفة. respond يستجيب أو يجيب. tickets تذاكر. kill يقتل. necessary ضروري، دي كده بالأمريكان. أي حاجة airy اعرف إنها أمريكان على طول. common متداول أو شائع. concert حفلة موسيقية. book يحجز، ودي بالبريتش بالإنجليش البريطاني، لأن أنا عندي بالأمريكان اسمها reserve يحجز. upset منزعج أو مضطرب أو زعلان يعني. ending نهاية. invitation دعوة. explain يفسر أو يشرح. scared مرعوب أو مفزوع أو مفزع لو هو الشيء أنا بوصفه. يعني أنا بوصف نفسي إن أنا حاسس إن أنا مفزوع يعني. بلاش مفزع دي، خلينا نقول مفزوع أحسن. angry غضبان. try يحاول أو يجرب. family party حفلة أسرية أو حفلة عائلية يعني. جميل. نشوف ال conjugation of irregular verbs. sit sat sat. forget forgot forgotten. lay laid laid. keep kept kept. الكلمة وعكسها. wise حكيم، عكسها foolish أحمق. accept يقبل، عكسها refuse يرفض. heavy ثقيل، عكسها light خفيف. inside في الداخل أو داخل. outside الخارج أو خارج، وده العكس بتاع inside. طيب نشوف ال important expressions and the prepositions اللي عندنا. give advice ينصح أو يعطي نصيحة. ask for advice يطلب بقى النصيحة. prepare for يستعد لي أو يجهز لي. do work يؤدي أو يقوم بعمل. plan for the future يخطط للمستقبل. go to the cafe أو go to the restaurant يذهب للمقهى ويذهب للمطعم. طبعا هنلاحظ ان كافيه عليها اكسون، ودي باللغة الفرنسية لان اصل الكلمة فرنسي. collect food for يجمع الطعام لي. look very content يبدو راضيا جدا. get dressed يرتدي الملابس. feel content يشعر بالرضا. have lunch يتناول وجبة الغداء. decide to يقرر. and pick up يلتقط أو يجمع. طيب نبدأ مع بعض إن شاء الله في الإكسرسايز. number 1 طبعا choose the correct answer from A, B, C or D. نبدأ مع number 1. A or an space is common white water bird. هو إيه اللي مشهور أو شائع جدا ولونه أبيض وهو طائر يعني دايما بنلاقيه في المية. يا ترى ايجل ولا هن ولا جوس ولا بيرد؟ طبعا ايجل اللي هو الصقر أو النسر، يعني بتختلف شوية حسب النوع. هن الفرخة، بس هي طبعا ايجل في معظم الأحيان نسر يعني. هن ولا في فالتشر كمان يعني. بصوا فالتشر وايجل وهوك، يعني في عندنا كذا مسمى. المهم هي مش الإجابة اللي أنا عايزها فمش هوجع دماغي بيها. هن اللي هي الدجاجة. جوس الوزة. وبيرد طائر بشكل عام يعني. طيب انت دلوقتي بتقول ان هو وايت بيرد وبيعيش في المية، فطبعا بالتالي وبشكل مبسط جدا احنا طبعا محتاجين كلمة جوس اللي احنا لسه واخدينها بشكل مباشر. تمام كده. نخش ان شاء الله على طول على نمبر 2. تمام. طبعا زي ما انا قلت لكم يعني ايجل في معظم الاحيان نسر، بس عشان برضو ايه ااكد المعلومه. انا طيب نمبر 2. A or an space is an insect that can jump high in the air. يا ترى ايه هو الحشره اللي بتقدر تنط بشكل عالي او تقفز بشكل عالي في الهواء؟ احنا برضو لسه واخدينها. يا ترى grasshopper ولا goose ولا spider ولا ant؟ grasshopper الجرادة وهي دي الإجابة، مظبوط جدا. goose الوزة ودي مش حشرة. spider العنكبوت، وant يعني النملة. طيب number 3. if you feel space you are happy. if you feel لو انت شعرت بإيه فأنت سعيد. يا ترى scared مرعوب ولا upset يعني منزعج ولا angry غضبان ولا content راضي؟ هتلاقي طبعا اول 3 هي صفات سلبية، وهو بيقول لي لو انت سعيد فانت اكيد لو انت content لو انت راضي فانت هتكون سعيد. طيب تعال نشوف number 4. if someone wants more than he needs. لو شخص اراد اكثر مما يحتاج. he is a
عايز كل حاجة ليه وهو مش محتاج كل ده. happy سعيد، ولا polite مؤدب، ولا hungry جوعان، ولا greedy طماع؟ الإجابة طبعا واضحة حسب ما احنا حافظين، طماع greedy. that's right. نشوف اللي بعده. Number 5. It is a good idea to ask a or an space person for advice. فكرة جيدة جدا إنك تطلب من شخص النصيحة. يا ترى أي نوع بقى؟ وايز حكيم، ولا فولش أحمق، ولا أنجري غضبان، ولا باد شخص سيء؟ أكيد لما بطلب نصيحة فأنا محتاج شخص حكيم. wise. That's right. Number 6. My mom's necklace عقد ماما is a space. It is made of gold. هو مصنوع من الذهب. يبقى my mom's necklace is golden. ذهبي. تمام. wooden خشبي، silver مع فضي، ولا برونز اللي في الآخر؟ لا طبعا هي golden. Number 7. A and space is a message that gives us advice. ايه هي المسج، الرسالة اللي بتدينا نصيحة؟ ايميل، ولا moral، ولا adverse، ولا example؟ احنا قلنا طبعا الدرس المستفاد من القصة هي moral. مظبوط. Number 8. This boy is a space. He makes a lot of silly mistakes. الولد دوت هو ايه او يكون ايه؟ هو دايما بيعمل اخطاء سخيفة. foolish احمق، wise حكيم، ولا good جيد، ولا clever ماهر؟ تمام طبعا بيعمل اخطاء سخيفة يبقى foolish احمق. جميل جدا. نستكمل مع بعض الاكسرسايزز والتشويسز اللي عندنا. The greedy farmer دي موجودة في الستودنت بوك. Number 1. The greedy farmer space his goose to get more golden eggs. طبعا هو كان معتقد بشكل خاطئ، فلأن هو طماع فبيقول لي المزارع الطماع عمل ايه في الوزة بتاعته to get more golden eggs لكي يحصل على العديد من البيض الذهبي. طبعا قتلها. عندي liked ولا hopped ولا killed ولا ate؟ طبعا قتلها killed. Number 2. My mother picks space the eggs every day. ماما بتلتقط البيض كل يوم، يعني بتخش الحظيرة بتاعتنا وتلتقط البيض. فكلمة يلتقط احنا خدناها pick up، فطبعا هنا picks up. مظبوط. Number 3. Foolish is the opposite of. أحمق هي عكس كلمة nice لطيف، ولا lazy كسلان، ولا wise حكيم، ولا content راضي؟ احنا طبعا أحمق يبقى شخص حكيم، لأني أحمق يعني غبي، فالتاني شخص حكيم. نستكمل مع بعض. Number 4. That car is made of space. It is very heavy. السيارة دي مصنوعة من إيه؟ هي ثقيلة جدا. يا ترى وود، ولا بلاستيك، ولا بيبر، ولا ميتال؟ طبعا مصنوعة من المعدن. جميل. Number 5. The doctor told me to space after doing a great effort. الدكتور طلب مني إن أنا إيه؟ أعمل إيه بعد أما أبذل مجهود كبير. work إن أنا أشتغل، ولا relax إن أنا أسترخي واستريح، ولا stay إن أنا أبقى ولا eat إن أنا أكل؟ طبعا طلب مني إن أنا أسترخي to relax after doing a great work. Number 6. The teacher spaced the past perfect because we had not studied it before. المعلم عمل إيه في في الماضي التام لأنه إحنا ما درسناهوش من قبل. يا ترى accepted قبله، ولا explained شرحه، ولا respected احترمه، ولا contained؟ كلمة contain برضو يعني يحتوي، هنا مش معناها بقى. تمام contained. طيب الإجابة شرحه صح كده explained. جميل جدا. Number 7. The teacher asked us to space for the final exam. المعلم طلب مننا إن احنا نعمل إيه عشان الامتحان النهائي. يا ترى prepare نستعد، ولا repair نصلح، ولا repeat نعيد أو نكرر، ولا feed نطعم؟ أكيد نجهز، فهي prepare. تمام. prepare for the final exam. Number 8. Omar was space and cried because he lost his school bag. عمر كان إيه وبكى لأن هو فقد أو ضيع شنطة المدرسة أو حقيبة المدرسة. يا ترى greedy طماع، ولا upset منزعج أو متضايق، ولا necessary ضروري، ولا content كان راضي؟ فطبعا أكيد لو ضاع منه شنطته هيكون متضايق أو منزعج، فهي upset. تمام. احنا هنا إن شاء الله مع
نمبر 8 بنكون وصلنا لنهاية حلقتنا. يا ريت ما ننساش لايك وشير وما نحرمش الغير. ما ننساش كمان سبسكرايب في القناة ونفعل الجرس عشان مع كل فيديو جديد يجيلك نوتيفيكيشن. ما ننساش كمان احنا عملنا حاجة جديدة كده وان شاء الله تساعدكم. انت ممكن تسيب اسئلتك على دايما هاشتاج ايزي انجليزي زي ما احنا شايفين كده قدامنا على فيسبوك. وان شاء الله انا من فتره لفتره كل ما هلاقي نفسي فاضي مش هبخل على حد، هخش اشوف هكتب ايزي انجليزي عندي في البحث على الفيسبوك بالهاشتاج ده، وهشوف الاسئله اللي موجوده وان شاء الله اقدر اجاوب عليها كلها ان شاء الله. يا ريت ما ننساش ان شاء الله ان احنا لو عندنا اي سؤال زي ما انا قلت لكم نسيبه على الفيسبوك على الهاشتاج ايزي انجليزي. اتمنى ان شاء الله ان انا اكون ساعدتكم. ان شاء الله دايما بالتوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.